في هذا الوقت جت l'intelligence artificielle، الذكاء الاصطناعي، راه جاي للعالم بقوه. على مده 10 سنوات راح يسيطر على كلش. ايها الاب، ايتها الام، ما تطيحوش في نفس الفخ. ما تقولوش لولادكم احذر من مخاطر l'intelligence artificielle، بالك l'intelligence artificielle. علموهم كيفاش يستخدموا l'intelligence artificielle، علموهم كيفاش يحسنون استخدام l'intelligence artificielle. اذا احسن استخدام الذكاء الاصطناعي راح يبعد automatiquement على المخاطر. احنا كي جينا احنا جاو مواقع التواصل الاجتماعي، attention، رد بالك تقرب لمواقع التواصل، انها خطر مواقع التواصل الاجتماعي. قعدنا نهضروا على المخاطر، لصقت فينا المخاطر. الناس داروا اقتصاد دول la Chine ودي خرجت تيك توك ملاير مو مليار. احنا قاعدين في المخاطر ولاصقه فينا المخاطر. علموا ولادكم l'intelligence artificielle، علموهم. تخرج لنا كاش génération هاربه شوية في راسها، كاش génération قارية تسلك لنا l'Algérie. احنا génération والله تكهلنا يا صاحبي. جات التكنولوجيا، جات العولمه، خرجنا بحري، والله ما سلكنا من والو. غير تيك توك والشطيح والرديح في التيك توك. هذا ما خاطر قاعدين غير في المخاطر، ما تعلمناش المحاسن، قاعدين في المخاطر وحصلنا في جد واليها. sauvez la génération جديده. ايها الاب، ايتها الام، علمي وليدك l'intelligence artificielle واجركم على الله.